هو اسمني غربي محمد، بالفرنساوية دي محفوظ. Je suis né en 1940, دروك 82 ans. هذيك لونشات la guerre، انايا عيطوا لي باش نروح العسكر تاع فرنسا، وشفت انا المسؤول الله يرحمه رحمه الله يوسف سلمي، قال لي واش كاين؟ قلت له نطلع للجبل. قال لي tu peux pas تطلع للجبل، هنا حتى واحد ما يطلع للجبل. هي في الحقيقة احنا كنا صغار ما كناش نعرفوا مليح، والناس هنايا ماشي كيما في القصبة ولا في الجبل، ولا ما كانت الثورة نتاعنا تاع الصح. بصح كانوا الناس تاع جبهة التحرير الوطني le FLN le يبحثوا يعني des écrits. هنا واش كنت دير حجي؟ انا الاول premier هذه نقولها ونزيد نعاودها، فضيلة الجزيرية الله يرحمها رحمة الله، واختها هي كانت تجي في عين بنيان نقولوا في كيوفيل الشطاح والدراح et cetera، بصح هي باش يشطحوا واخريه، بصح تجيب القفه دير صابون، تجيب صابون وفي الداخل الصابون كان des messages نتاع le FLN، هادي تاع الصح الله يبارك. رومي c'était l'ancien maire de Strasbourg. 4 شهور ومن بعد كي كنا تما جاو ناس عرفونا واخريه بالبيان، ودرنا الداخل في العدو الداخل، فهمتي كيفاه؟ درنا une cellule FLN ALN، انا اللي درتها الله يبارك، فهمت ليك؟ وكل واحد كان يجيب حاجة، واحد يخدم في الكاميو يخرج les armes، يروح وين واحد عنده تاع les armes في الليل يمدلنا الحوايج، يمدلنا هادي. بعتوهم في تلكم الله يبارك. السي قشود مازال حي، صاحبه مات الله يرحمه، نمدوا له كل شيء، ومن بعد هو يطلع في les Aurès، فهمتي كيفاه؟ ويدي واش مدينا له، والدراهم تاني هنايا عندنا، فهمتي كيفاه؟ وكاين شي ناس كي يجوا عندنا يسكنوا عندنا كل شيء. حنا عندي في القصبة، فهمتي كيفاه؟ كيهربوا وتشوفي par les parachutistes، درتهم في دارنا la rue دبيح شريف هذيك هي. وكي جات الاستقلال الحمد لله. voilà هذه تاع الصطاد، هذه كنا نديرو.